السلام عليكم اخواتي وحبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وبتمام الصحة والعافية. اليوم جيتكم فيديو توضيحي لان بزاف الاخوات كيتشكاو، خصوصا هاد اليامات ما كيوصلهمش الجديد ديالي، وانا كنحط يوميا الوصفات، راكم عارفيني ولفتكم وولفتوني، وكندير مجهود باش نقدم لكم وصفات سهلة واقتصادية، وما كيوصلكمش الجديد ديالي وما كتشوفوش وكتلقاو مشكل. فبالنسبه الى ما كيوصلكمش الجديد ديالي، فهكا كتكون الصفحة، كتكون اشتراك، كتكون في الاول حمراء، يعني هكا الا بقات حمراء راكم ما مشتركينش، كليكيو عليها، خصها تولي يعني بواحد الشكل رمادي، ما كتبقاش حمراء. اما كتكتب اشتراك، اما كتكتب s'abonner، اما كتكتب subscribe، كل واحد اللغة اللي دايرها في التليفون ديالو. يعني ملي كتكون حمراء راكم ما مشتركينش، فملي كتكليكيو عليها كتعطيكم هكا مشترك، يعني راك مشترك عندي، وكيكون حدا هذاك الجرس كيف كتشوفوه راهو صغير، ما خصناش نخليوه بحال هكاك، حيت الا خليناه بحال هكاك ما غاديش يوصلكم الجديد، وهكا غتبقاو تسولوني. وراه انا كنحط لكم وصفات يوميا، يا في الصباح يا في العشية وقت ما ساليت من المونتاج. مهم البنات، ديروا في بالكم ان حسنه ام هبه كدير مجهود باش ترضيكم يوميا، وملي غيوصلكم الجديد ديالي، يعني كتكونوا مشغلين هذا الجرس اللي كيكون محاط بخطين، يعني هكا بان حسنه ام هبه وقت ما حطت شي حاجة غيجي عندكم نتوما الاولى وغتشوفوه. نتمنى البنات تشغلوا هذا الجرس اللي حداه مشترك، اللي ما عرفش يقولها لولادو ما فيها باس. وكنشكركم بزاف اخواتي، خصوصا الاخوات اللي ما كيكتبوش ما قاريينش، راكم في القلب قسما بالله ولا لا يخطيكم عليا، ونتمنى نكون فتكم. ما تنساونيش بطبيعة الحال ب j'aime ديالكم اللي كتحفزني باش نعطي الكثير والمزيد. فملي كنشوف j'aime ديالكم يعني راكم باغييني ونستمر ونعطيكم وصفات يومية اقتصادية. وانا دائما البنات ديروا في بالكم غادي نعطيكم غير الحاجة السهلة اللي ممكن نديرها انا ويديرها واحد اخر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.